صباح الأنوار. لدينا كيفية تحضير اللازانيا. نجيبو إناء، نضع فيه الزبدة والزيت ويتقلاو مليح، ونضيفو لهم la farine ونحمصوهم مليح مليح، وبعدين نزيدو لهم الحليب ونتركوهم يخثاروا، ونزيدو لهم les épices اللي نحبوهم مثل الفلفل الأكحل والقرفة. نجيبو hachoir ونحطو فيها الدجاج والبصل والثوم، نرحوهم مليح ونضعوهم في مقلاة يتقلاو bien حتى يطيبوا. نزيدو لهم les épices اللي نحبوهم، شوية طوماطيش معجون، فلفل، كزبره او معدنوس. في الاخير نضيفو لهم الزيتون والفرماج ونخلو la farce تاعنا مرخوفه. بعدين نجيبو الاناء، نضع فيه شوية بشاميل اللي حضرناها، الاوراق les lasagnes كيما راهم. بعدين نديرو طبقه من الحشو اللي حضرناه، ثم طبقه من البشاميل، ونعيد العملية بأوراق اللازانيا، وهكذا نضع الطبقات فوق بعض حتى تكتمل. في الأخير نضع مبشور الجبن وندخلوها للفرن حتى تتحمر مليح مليح وتطيب، ونتركها تبرد. نقطعوها ونرافقوها في طبقنا مع التشيشة أو salade ولا كيما تحبوا.